السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور كرم مصطفى معاكم، والحلقة رقم 13، ودي تعتبر الحلقة الأخيرة في البرنامج الوقائي للكلاب. نعمل إيه عشان نخلي الكلب بتاعنا باستمرار نظيف، مفهوش ديدان، مفهوش حشرات؟ وكنا سألنا سؤال في الحلقة اللي فاتت، هو أنا ممكن يجيلي ديدان والحشرات منين وإحنا بيتنا نظيف والكلب قاعد في البيت؟ تابعوني عشان نعرف. أهلا بكم. سؤالنا بتاع الحلقة دي، هتجيلي منين ديدان وحشرات والكلب بتاعي نظيف وقاعد في البيت ومش بيخرج؟ السؤال او الاجابة التقليدية اللي بسمعها كتير من الناس لما اقول لهم لازم ندي جرعة ديدان وحشرات. احنا بيتنا نظيف وبنأكل احسن اكل واغلى اكل وانضف اكل وبيتنا نظيف ومش بيتعرض للتراب ومش بينزل في الشارع، وكل الكلام ده مفروغ منه. اللي مش متابعني في حلقات القطط قلنا ديدان تيجي منين، المهتم بالكلاب بس تعالوا نحكي ونشوف. لما نفتح الشباك بتاعنا الظهر او شيشة بلكونة، بنلاقي فيه شعاع شمس نازل وفي نقط صغننة كده قوي بتلعب في الشعاع ده. لما بوسع الشيش كده شوية او الشباك شوية، بلاقي الشعاع دوت قطره زاد والنقط دي كمان زادت. لما بنقص الشيش او اقفله شوية، بلاقي القطر بتاع الشعاع ده قل والنقط كمان على قد الشعاع اللي نازل. لو انا قفلت الشباك خالص او الشيش ده خالص، بلاقي النقط دي اختفت. راحت فين؟ السؤال ليكو، راحت فين النقط؟ النقط دي موجودة عندكم جوه الشقة ايا كان نوعها بقى، وشعاع الشمس هو اللي بينها. عشان كده لما كنت بوسع كتير للشمس كنت بشوف كمية اكبر، ولما بنقص الشيش او بنقص شعاع الشمس بشوف كمية اقل. يبقى النقط دي موجودة جوه عندنا. النقط دي اسمها ذرات الغبار. النقط دي قلنا اسمها ايه؟ ذرات الغبار. ايه علاقة ذرات الغبار بقى بالديدان والحشرات؟ تعالوا نتنقل لحتة صغيرة تاني ونرجع لها. لما نيجي نعمل تحليل براز لولادنا احنا، بنبقى مش شايفين ديدان في البراز، والدكتور يقول لك انا شاكك ان الولد او البنت عندهم ديدان، فناخد البراز للمعمل، المعمل يحلل يقول لك عنده ديدان نوعها كذا. الدكتور بتاع المعمل شاف ايه؟ يا ترى شاف الدودة؟ ابدا، ده هو شاف البويضات بتاعت الديدان، اللي هو هنقول مجازا البيض بتاع الدود. هو اسمها بويضات، مجازا نقول ايه؟ البيض بتاع الدود. طب الدكتور شافها ازاي؟ شافها بالميكروسكوب، لان لو هو ينفع يشوف بالعين طب ما كان الدكتور البشري شافها او انت تشوفها. لكن دي بويضات. يعني ايه بويضات؟ يعني قد ذرات الغبار اللي قلنا عليها من شويه، قد النقط دي، والدكتور شافها بالميكروسكوب، فالضوء بتاع الميكروسكوب جاب البويضات الصغيرة دي، وقدر الدكتور في المعمل يشوفها ويقول لك او يحدد لك نوعها. يبقى انا مش لازم اشوف الديدان في البراز عشان الكلب يبقى عنده ديدان، او في البني ادم برضو مش لازم اشوف البراز يكون مع ديدان. يبقى البويضات لوحدها كافية انها تقول لي ان الحيوان او الانسان عنده ديدان. نرجع في حتة تاني بقى. هو البراز اللي فيه بويضات الديدان دي لو اتعمل في الشارع مثلا ونشف، ايه اللي بيحصل له؟ البراز نفسه بيبقى زي التراب، فالبويضات دي بتتحرر تطلع منه تطير في الهواء. وقلنا حجمها قد حجم ايه؟ ذرات الغبار اللي هي جوه الشقة. فذرات الغبار اللي عندك جوه الشقة اللي شعاع الشمس بينها لك دي، محملة بالبويضات بتاعت الديدان ومحملة بالبويضات بتاعت الحشرات. ده غير ان لما يجي لك ممكن تجي لك حشرة طايرة بحالها على بعضها، يعني قرادة طايرة او برغوث طاير. وده بيحصل في الفترات اللي يكون فيها عفرة وتراب وزعابيب، زي فترة امشير مثلا كده، او في اي وقت الجو قلب بقى فيه عفرة وتراب. الحشرات نفسها كحشرة كاملة ممكن تتنقل من مكان لمكان عن طريق الهواء وتصيب الحيوان بتاعك سواء برغوث او القراد. لكن لو مفيش عندي الكلام ده كله، البويضات كده كده موجوده. يبقى انا لازم ادي جوه الكلب بتاعي جرعه ديدان وحشرات امان ليه عشان امان ليا. نقولها تاني، امان ليه عشان امان ليا. هو هيجيله منين وبيتنا نضيف؟ من الهواء. انهي هواء؟ اللي احنا قاعدين فيه زي ما قلنا، اللي هو زي الحجم بتاع ذرات الغبار دي البويضات موجوده فيه. فممكن تيجي على الشعر او الكلب يلحس نفسه او يلحس حاجه من الارض، خد البويضه بقت دوده خلاص. طب احنا بقالنا كتير ما خدناش دواء ديدان وما بشوفش ديدان في البراز.
انا عايز اقول لك اللي احسن من كده، انت لما تاخد دواء الديدان بتاع الكلاب مش هتشوف برضو الديدان. وانا هاخده ليه؟ الديدان بتاعت الكلب شخصيا حاجه اسمها التينيا كينيس، دي ما بتنزلش اصلا في البراز، بتموت جوه. يعني انا كده كده مش هشوف الدوده. في بعض الناس يقول ايه، طب ما انا بشوف اصلا ديدان بقى في البراز. الديدان اللي اشوفها في البراز دي الديدان المشتركه اللي بيننا وبينه. يعني ايه؟ زي ما في كلب هيعمل بيبي في الشارع، في حصان هيعمل بيبي في الشارع، وفي بني ادم هيعمل بيبي في الشارع. البيبي ده كله فيه ايه؟ بويضات. كل ده نشف بقى تراب، البويضات دي كلها في الهواء. الكلب خد اي نوع، اي نوع فيهم. فلو هو واخد البويضات المشتركه اللي بيننا وبين اللي هو بين الانسان والحيوان، يعني ممكن في الحاله دي تشوف ديدان في البراز. ودي يعني خلينا نقول حته تاني مهمه قوي، ان بعض الناس يقول لك ايه، انا مش هاخد الدواء الغالي بتاع ديدان، انا بدي دواء اسمه مثلا كيتراكس او فروفيلمال او البندازول او اي نوع من انواع الدواء العلاج البشري ده، ولما بديهوله بلاقي الديدان تنزل في البراز. انت كده حلت الازمه؟ ما حلتش الازمه. لان انت لما خدت العلاج البشري نزلت الدوده البشري، بس ما نزلتش الدوده بتاعته هو اللي هي بتشفط لك جسمه بقى. مش لاقي انك بتدي دواء ديدان بشري ونزل دود يبقى انت حلت الازمه، لا خالص خالص. الدوده بتاعته كده كده مش هتنزل، ولا بالعلاج بتاعك اللي هو البشري، ولا بالعلاج بتاعه اللي هو بتاع الكلاب، كده كده مش هتنزل، هي بتموت جوه. تمام. يبقى انا لازم ادي العلاج الدان بتاع الكلاب اللي هو الغالي، مش بتاع البني ادمين اللي هو الرخيص. مالناش علاقه، مالهاش علاقه، ده غير ده، ماده فعاله غير الماده الفعاله خالص. كل البشري مواد فعاله ثابته، حاجه اسمها البندازول او فينبندازول، وده ملوش علاقه بالايه، بالتينيا كينس او بالدوده بتاعت الكلب. يبقى لازم ادي الدوده بتاعت الكلب العلاج المخصص بتاعها، وما استناش اشوفها. واحد تاني يجي يقول لي ايه، طب انا اديت الدواء الغالي ولقيت البراز بتاع الكلب فيه دود، وانت قلت لي مش هتشوف في البراز دود. ان احنا قلنا من شويه الكلب ممكن ياخد البويضات بتاعت الانسان وبتاعت الحصان وبتاعت القطه وبتاعت الكلب نفسه. دواء الديدان بتاع الكلب اللي احنا قلنا عليه اللي هو الدورونتال بلس على وجه التحديد، يعني ده بيجيب لك كل انواع الديدان بتاعت الانسان والحصان والخروف والقطه والكلب. عشان كده بقول لازم ناخده هو. ليه؟ برغم ان هو غالي، عشان يغطي لي كل انواع الديدان اللي عنده. يبقى لو شفت ديدان، ده ديدان مشتركه، لان دوت الكلب زي ما قلنا مش هنشوفها. وما شفتش ديدان مش معناها ان الكلب ما عندوش. اتفقنا؟ ابسط الاعراض اللي تقول لي ان الكلب بتاعي عنده ديدان، ان هلاقي نفس الكلب بتاعتي ريحته وحشه، هلاقي ريحته هو شخصيا وحشه، هلاقي الكلب كل فتره طويله مثلا يمكن كل شهر او 40 يوم بيعمل لي اسهال ريحته وحشه، هلاقي الكلب بتاعي بياكل مش باين عليه، هلاقي الكلب بتاعي مثلا بياكل وشعره منكوش مش ليس كده، مش طري يعني، هلاقي الكلب بتاعي بياكل وبيخس كمان مش باين عليه. بس دي كلها اعراض تدل ان عندي ديدان. يبقى مش لازم اشوف الديدان بعيني عشان يبقى الكلب عنده ديدان، لا لازم ادي جرعه ديدان للكلب. طب هديها قد ايه؟ في الاول لازم ادي جرعه، وبعد اسبوعين ادي الجرعه الثانيه، عشان في عندي بويضات هتفقس بعد اسبوعين. وبعد كده لازم كل شهرين مره وبانتظام وطول العمر. كتير قوي من الدكاتره بتشتغل على جرعه الديدان كل 3 شهور مش كل شهرين، كتير قوي قوي يعني. اللي اخترع الدواء اللي هو الدورونتال بلس ده كان في المانيا، فلما عمل الترايلز دي كانت في المانيا. انا عندي هناك في الدول الاجنبيه الاوروبيه كلها بشكل عام ما فيش بني ادمين بتعمل بيبي في الشارع وحيوانات بتعمل بيبي في الشارع وسهوله ما تنشف. يبقى نسبه الاصابه عندي هنا اعلى، الكونتامينيشن او التلوث هنا اعلى. يبقى الطبيعي ان انا ادي كل شهرين مش كل 3 امن. طب هو انا لو اديت كل شهرين وانا مش محتاجه مثلا كل شهرين، كل ادويه الديدان دون استثناء بشري وبيطري بترفع المناعه. هقولها تاني، كل ادويه الديدان دون استثناء بشري او بيطري بترفع المناعه. يبقى انا لما ادي كل شهرين استفدت ان انا مامن الكلب بتاعي لو انا عندي في الحته بتاعتي فيها تلوث كتير، ورفعت له المناعه. تمام كده. بس لازم ادي الجرعه بتاعت ايه الكلب، ودي بتتاخد بالوزن. ما ينفعش اقول انا رايح اخد قرص ديدان، قرص ما فيش حاجه اسمها كده، اسمها جرعه ديدان، ودي على حسب وزنه. طب الحشرات مجازا هنخليها كل شهرين مره مع ديدان عشان ما ننساهاش. لكن في شهور الصيف اللي فيها الصيف الشديد الحر الجامد يعني، او نقله المواسم بشكل عام، بندي الحشرات كل شهر، والرسم بتاعها كل شهر. الحشرات مش الديدان. يعني ايه؟ اصل انا بدي دواء غالي او بدي دواء رخيص، من ارخص نوع ب 20 او 25 جنيه
ب20 او ب25، لاغلى نوع ب300، واحيانا بيوصل ل550 جنيه الجرعه الواحده بتاعت الحشرات للكلب الواحد. كله بيشتغل 4 اسابيع، يعني شهر. اللي يقول لك 3 اشهر غلط، واللي يقول لك شهرين غلط، ويقول لك 6 اشهر غلط. مفيش حاجه اسمها الكلام ده. بيدي مناعه هي شهر، او وقايه بمعنى صح، بيدي وقايه شهر. يبقى الطبيعي ندي كل شهر. فاحنا مجازا بنديها كل شهرين، بلاش كل شهر، عشان المصاريف ايه عاليه. لكن لو عايز تامن كلبك صح، يبقى جرعه الديدان كل شهرين، وجرعه الحشرات تبقى كل شهر. يعني مره اخد حشرات ومره ديدان وحشرات، مره حشرات ومره ديدان وحشرات. ده لو عايز تشتغل صح قوي. لو مش صح قوي، خليها يا سيدي كل شهرين مره جرعه ديدان وحشرات، بس التزم بيها كل شهرين طول العمر. وما تجيش تقول لي اصل انا مش شايف ديدان ولا حشرات، لان انا بدي عشان ما اشوفش. لان الديدان والحشرات دي ممكن تصيبنا احنا شخصيا. الديدان المشتركه البويضات بتاعتها عند الكلب، يعني انا ممكن اخدها منه لما العب على شعره واكل ضفري. الحشرات بتاعته ممكن تصيبني. يبقى لما ادي الكلب جرعه ديدان وحشرات كل شهرين، انا في الواقع بامن نفسي. انا مطولش عليكم. احنا كده خلصنا البرنامج الوقائي بتاع الكلاب، ونشوفكم في حلقة جديدة وعنوان جديد. ما تنسوش تتابعوا الصفحة بتاعتنا، ولو عندكم اي سؤال او استفسار يا ريت تبعتوهولي. اشوفكم على خير.